سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. يا رب يكون الجميع بخير. دعواتي للجميع بسعادة الدنيا والآخرة. ده المنظر اللي هنشوفه إن شاء الله في هذه الدقائق. معلومات قيمة، تابعوا معي. ولكن في البداية خلوني أوريكم الفرش اللي أنا شغال بيها. الفرشة دي شعر دقيق للأشياء الدقيقة. دي فرشة أكبر شوية برضو للمساحات المناسبة، وهنا فرشة أكبر سنة من دي، والفرشة الكبيرة اللي احنا بندي بيها المساحات الكبيرة. والفرشة دي يعني فرشة كانت قديمة انتفشت، بنعمل بها النباتات بشكل سريع. يلا نشوف الألوان بالمرة: الأصفر والأزرق والأحمر والأبيض. طبعا الأزرق ده الأصفر ساح عليه شوية، ولكن هو أزرق يعني. دول الأربع ألوان اللي بنطلع بيهم كل الألوان اللي بنشوفها. نخطط منظرنا، وده لازم نحدد المساحات. التخطيط مهم جدا يا جماعة. تخطيط المنظر في الأول ده يمكن من أهم المراحل رسم المنظر الطبيعي. خططنا المنظر وحددنا المساحات، مساحة الجبل ومساحة المية وحتى مساحة الظلال والأضواء اللي في المية حددناها لو تلاحظ. نبدأ نملى المساحات، نملى السماء بالراحة خالص وبخطوات منظمة. هندي كل المساحات دي بألوانها المبدئية، وبعد كده التفاصيل نرجع لها جزئية بجزئية. كل مساحة ندي لها تفاصيلها المناسبة: مساحة الأخضر، مساحة المياه، مساحة الجبل. بنملى كل المساحات بألوانها المناسبة، وبعد كده بنبدأ ندي التفاصيل وإحنا هاديين في مساحة مساحة مساحة. كل مساحة بننتهي منها وننتقل للمساحة اللي بعدها. وكما تعودنا بننتقل بين المساحات وعناصر الطبيعة، يعني عالم الألوان تجف شوية، وده اللي هنشوفه في هذه الدقائق. السماء، وده دمج السماء، بندمجها بهذه الطريقة. بيكون الدمج ناعم جدا، بتكون الألوان شدت نسبيا. تبدأ تمشطها زي ما احنا شايفين كده، بتطلع الألوان ناعمة. والأفق بنديله إضاءة شوية. طبعا السماء في السحابة دي، أو السحابة في السماء دي هتكون رائعة، وهنعملها الآخر خالص بعد ما السماء تجف. انتهينا من مساحة السماء؟ لا، لسه ما انتهناش، ولكن ادينا اللون المبدئي، الحشو المبدئي. طيب نبدأ في حشو مساحة المية. تابع معي. الأماكن المظللة في المية هنعملها، والأماكن المضيئة هنسيبها باللون الفاتح. والآخر هنبدأ نضرب ضربات اهتزازات المية من المضيء للمظلل، ومن المظلل للمضيء. نتابع مع بعض. وده كان الجزء المظلل اللي احنا حددناه. طبعا الظل ده ظل وانعكاس الجبل اللي فوق ده في المية، وبلون التركوازي، باللون التركوازي الفاتح، يعني أبيض وأزرق وعليه شعرة أصفر خفيفة، هتدينا الخضار ده، اللون التركوازي ده. ونبدأ ندي بقية مساحة المياه، وبعد كده هندمج الدرجات اللونية دي في بعضها. درجات الظل مع درجات الإضاءة هتبين يعني تلوينة المياه اللي احنا بنشوفها في الواقع بشكل رائع. محافظين طبعا، شفت الإضاءة اللي هي متخللة من فتحات الجبل اللي احنا عملناها دي، وبالضربات العرضية كده بعض اللمعات هنا وهنا بالنسبة من الإضاءة للظل، وأيضا من الظل للإضاءة.
عملنا درجات مبدئية، وشوف يعني هنبدأ ندي المنطقة المظللة جدا اللي هي تحت الجبل مباشرة، ده لون مظلل أكتر شوية بهذا الشكل. طبعا هنزود الظل أكتر وأكتر في جسر الظل اللي هو خط التقاء الجبل بالمياه، هنزود الظل فيه جدا، ده اللي هنشوفه إن شاء الله. ولكن شفت الدرجات اللونية تبعها درجات المية وألوان المية أو ألوان المياه في أثناء دمجها في الآخر هتديك نتيجة رائعة. فأنت لاحظ الألوان دي وإحنا بنحطها من البداية، خطوات مرتبة ومنظمة. شوف إيه اللي بدأنا بيه وإزاي أحدثنا الإيه التنوع اللوني اللي في المية اللي أمامنا دي. خلي بالك دي كلها ألوان مبدئية، يعني هنرجع لها تاني بالملامح اللي فيها. حتى الجزء الشمال ده جزء الشاطئ، يعني المياه شفافة جدا وشافة الأرض، لسه هنضرب عليه الآخر بضربات اهتزازات المياه، هيبدو رائع جدا في النهاية إن شاء الله. مراحل وخطوات لاحظها، مراحل مش كتيرة ولكن يعني هي مراحل بسيطة. تابعنا واحدة واحدة وابدأ في تنفيذ هذه المراحل، وكرر الموضوع مرة واتنين، لأن التعليم مش هيجي من أول مرة، ولكن كل مرة بتزداد خبرة شوي. الآن بندرب لون الجبل. طبعا الجبل ده هيكون أبيض فاتح، يعني الصخور البيضة الفاتحة، ولكن احنا بندي لون مبدئي الآن، وهنضرب عليه بعد كده بالأبيض، فهيبان ده المظلل أو الأجزاء المظللة. طبعا الجبل بيكون فيه ملامح، في ضربات الصخور وتجاعيد الجبل وتضاريس الجبل. بندي الألوان الغامقة الأول عشان بعد كده إيه هنبدأ ندي ضربات تانية برضو بشكل مناسب لاتجاهات الصخور دي، فهتبين معانا ملامح الجبل. لكن الآن حتى يعني أنا بدي ضربات أهو، ظل مناسب للجبل اللي احنا هنعمله. الجبل أصلا فاتح، ادينا ظلال مناسبة زي ما احنا شايفين، علشان بعد كده هندي عليها بالإيه بالضربات البيضاء باللون الأبيض، هيبان الجبل رائع، وخصوصا لما ياخد الإيه الجزء الأخضر اللي فوق. طبعا بندي بعض الأماكن العميقة في الصخور قبل ما ندي إيه الأبيض. الآن بنعمل اللون الأخضر. شفت بدأنا باللون الأحمر وحطينا عليه الأزرق والأصفر، ادانا اللون الزيتي، لون ظل النباتات، علشان بعد كده هنفتح اللون الأخضر ده ونبدأ ندي إيه الأغصان والأضواء، أضواء الخضرة دي. وفي الشمال هنا أشجار، يعني مشهد للأشجار من قرب، أسسنا لها برضو بنفس الألوان. بدأنا ندي تفاصيل الجبل وتجاعيد الجبل باللون الأبيض. شفت بعد ما ادينا الضربات الغامقة والظل في أصل الجبل من تحت، بدأنا باللون الأبيض هكذا ندي التفاصيل، فاللون الأبيض ظهر معانا. كان لازم ندي اللون السيموني المبدئي ده أو البني الفاتح، وبرضو الأجزاء اللي تحت اللي متأثرة بالمية دي. والآن بندي ضربات الإضاءة بهذا الشكل.
وعلى فكرة الجبل ده ساعة ما ياخد أعلى ظل في أصله، جسر الظل اللي هو بين المية والجبل هياخد بلون أسمر غامق، هيحصل تباين رائع، وهياخد أيضا أعلى ضوء في الآخر خالص. هنا تحت النباتات ادينا ظل أيضا مناسب على الجبل الآن، وأيضا الجزئية الشمال دي هنزود الظل تحت شوية، ونترك الجزئية دي تجف عشان ندي عليها بالأضواء مرة أخرى. والآن بنزود اللون الغامق عشان ندي جسر الظل الأغمق. شفت بيحصل التباين ازاي لما بندي الظل العالي جدا أعلى ظل، وكما قلنا هندي أعلى ضوء الآخر. وبنستغل الفرشاة وهي مليانة بلون الظل، بندي بعض التباين في كتل الأشجار والجزء الأخضر اللي فوق ده، وبرضو بعض النقاط العميقة بنزودها باللون الغامق، لون الظل اللي معانا. الأماكن العميقة بتاخد دايما باللون الغامق عشان تديك مصداقية إن في عمق هنا. بدأنا ندي بعض التفاصيل في النباتات القريبة دي، وهنتركها تجف شوية ونبدأ نضع عليها بضوء أعلى شوية. بنتركها تجف ليه؟ حتى تقبل معنا اللون الإضاءة. لو وضعنا الإضاءة على طول والألوان لسه لم تجف، الألوان بتبلع بعضها، ولكن بننتقل أو بنتنقل بين عناصر الطبيعة. يعني بنسيب العنصر لحد ما يجف شوية ونبدأ ندي تفاصيل أكتر بالإضاءة فيقبل معانا. يعني السما دي لسه هنرجع لها تاني، يعني المية اللي أمامنا دي هنرجع لها تاني، والصخور دي هنرجع لها تاني. بنزود الأضواء واحدة واحدة اللي من خلالها بيحدث التباين لتفاصيل كل جزئية. ودايما بندي الأضواء في الأجزاء المرتفعة، سواء في النباتات أو في الصخور أو في أي عنصر إحنا شغالين فيه، بياخد أضواءه من جنس اللون، لون العنصر. هكذا بنزود الأبيض أمامنا على نفس اللون، وبنضرب الأجزاء المرتفعة. وهنا هنرسم بعض النخيل، سقان النخيل هكذا، والأوراق بشكل سريع. تابع معي. وهنلاحظ مع بعض إن الألوان القريبة قوية. يعني شفت النخيل اللي احنا بنعمله ده ألوان قوية إلى حد ما. كل ما هنبعد بالنخيل كل ما الألوان هتكون أضعف شوية. لاحظ هذا الأمر، وده مهم جدا عشان يديك مصداقية البعد. النخيل الأبعد هيكون بألوان أبهت. شفت النخيل الأبعد هكذا بالألوان يعني ضعيفة جدا زي ما احنا شايفين.
في الوقت اللي انت لو لاحظت شوية بالنسبة للنخيل القريب ألوانه أقوى، درجات مختلفة طبعا، لازم نلاحظ الكلام ده. والمية رجعنا لها مرة أخرى نزود الملامح شوية. الملامح يعني إيه؟ يعني أضواء وظلال. بنزود الأضواء في بعض الأماكن ونزود الظلال في بعض الأماكن. الأضواء بتكون في الأماكن المضيئة اللي هي معرضة للضوء، وفي أعلى كل جزئية من الأجزاء اللي احنا بنضع فيها الإضاءة. شفت الجزئية العالية بنضع فيها إضاءة أعلى زي ما احنا شايفين. هي فلسفة واحدة وفكر واحد، فبيحدث التباين زي ما احنا شايفين. الإضاءة مع الظلال، وأعلى إضاءة وأعلى إضاءة وأعلى ظلال، بتحدث هذه التفاصيل وهذه الملامح. وطبعا دي السحابة رجعنا لها تاني بعد ما السماء جفت. لاحظ هتلاقي السحابة بتتعامل بشكل بسيط جدا. السحابة اللي هي بتأرق وبتتعب كتير من الفنانين المبتدئين، لكن هي بلمسات بسيطة زي ما احنا شايفين. نبدأ ندي ظلال كمان، وهنبدأ نحط فيها أعلى ضوء في القمم. نفس الكلام بنكرره، أعلى ضوء في في قمة كل جزئية من أجزاء السحابة. هنشوف الآن هذا الأمر بإذن الله. فبتبان أهو، بدأنا ندي الضوء العالي خالص في كل قمة هكذا، فبتبان معاك السحابة بشكل سريع. وانتهت رحلتنا أيضا بشكل سريع في هذا اليوم. يا رب نكون استفدنا واستمتعنا. وفي الختام دعوتي لكم بالتوفيق والنجاح والسعادة في الدنيا والآخرة. وبفكركم بالإعجاب دعما لنا كي نستمر وينتشر الخير على أيديكم. بارك الله فيكم وحفظكم. كل التحية والتقدير لكم. وعلى فكرة المنظر القادم منظر رائع وتفاصيله رائعة، هيعجبكم جدا إن شاء الله. على أمل اللقاء بكم. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.